النسوان، اسكتي يا ام سامو. انت يلي بدك تسكت يا نسوانجي يا خوين يا مرت. انا نسوانجي يا موميا؟ عم تشوفي حالك على المراية يا فزايعه؟ انا فزايعه يا ارقدون؟ عم تقولي عني ارقدون يا انا بدي خلي خلي عليك هون. يلعن باي بايك يا ام سيبو، يلعن باي بايك يا سيبو، يلعن باي يا ام سيبو. انا بوليس عوق يلعن بايك، سكتي. يلعن باي النسوان له. ايش فيها باي عشور؟ امك يلعن امك يا سيبو. الباتو. ليش الباتا باي؟ بأهلي بتغور. صار لي سنة بقول لها زبطي حالك يا ام سيبو، ليصير الي نفس هيك اطلع فيكي، ليصير الي نفس نام حدك يا ام سيبو، عم بتزبط شكلها عم بتزبط. ايه. فقمت اقدر اخفى باللاي، خزقت صورة بنت حلوة أمورة هيك من هونيك مجلة وعلقتها فوق التخت، ولعت لك ام سيبو، يلعن باي امك يا سيبو، قال شو قال؟ قال انا خاين قال. معقول يا باي هالقد عقلتها صغور بتغور من صوره؟ هلا البنت اللي بالصورة أمورة، بس ما بدها هالقد. لايك يا سيبو، لايك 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 اشياء حلوة، لايك لايك يا سيبو. باي هيدي صورة حملة التيور للانتخابات؟ ايش؟ ايه يا باي، هيدي صورة لتيور الجنرال عون، هيدي حملة العونية للانتخابات، سوابيل ايفور. كيف؟ يعني هيدي البنت عونية يا سيبو؟ ايه يا باي. ايه؟ واشبهن العونية يا سيبو، اشبهن انه ضروري تضل معبر انت وياهن يا حقوت يا خاين يا سيبو يا بلموخ. اشبهن عونية، اذا لايك لايك اذا هيدي البنت عونية انا عوني، اشبهني انا ابقى اسوء يا سيبو، ابقى اسوء انا يا سيبو، يلعن بي بيك يا سيبو، غيرانة غيران مني ومن هاي امورة يا سيبو. لايك الحلا لايك قال ام سيبو قال يقبرني انا شكلك يقبرني، لايك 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 والله اموره، لا لايك لايك يا حقود.